جميلة، يلا قومي يا حبيبة قلبي. صباح الخير، تقبرني القمر. جميلة. أمي ما بدي أقوم هلا. ايه يلا قومي، هاد أول يوم من السنة يا روحي، لا تبلشي بالكسل، قومي نقعد سوا ونفطر، يلا قومي. مو معقول تتركيني لحالي. أمي مشان الله خليني نام. قومي حبيبتي، والله محضرت لك فطور بتاكلي أصابيعك كلهم من ورا. يا أمي لو سمحتي. ايه خلص خليكي نايمة. شو ها؟ بزق، هدية لمهند. وشو المناسبة بقى؟ يعني انتي شو دخلك فيه لحتى تجيبي له هدية؟ شو علاقتك فيه؟ بدك تفتحي معي محضر تحقيق من وش الصبح؟ زلمة متزوج وفي عنده مرة، انتي شو دخلك فيه؟ ها؟ فهميني حبيبتي، شو في؟ شو الموضوع؟ هاي مو مني، هاي زينب اشتريتها لمهند، ومشان ما يشوفها أبوها خبتها عندي هون بالبيت. شو يعني زينب ما بتعرف إنه مهند زلمة متزوج؟ ها؟ بأي حق عم تعمل هيك معه؟ والله ما بعرف. شو بتقول يعني؟ الله يهديها لهالبنت. تكين أوغلو. ألو نعم. عمي. لحظة معلم، كنتك بدها إياك. يلا. ألو. عمي. نعم. عم اتصل فيك بس مشان اتشكرك كتير. عاملتني منيح وفتحت لي بيتك وقلبك. وشو في داعي هلأ لهالحكي؟ عرفت إنه مرت عمي تركت البيت بسببي. رح ترجع، لا تقلقي. وينك هلأ؟ بالبيت، بس أنا ما بقى بدي أزعجكم أبدا. شو هالحكي؟ شو قصدك يعني؟ خلص عمي، ما بقى أتحملكم عبء تقيل على حدا منكم. أنا رح أطلع من حياتكم نهائيا. سمرة، طولي بالك. أنا بعرف إنه وجودي معكم خرب لكم حياتكم. ذنبي الوحيد إنه حبيته لمهند وقبلت إني يستغني عن عيلتي، بس هلأ خسرت كل شيء وحياتي ما بقى إلها معنى. تعبت، وصلت لنهاية الطريق. خلص بكفي لهون. ما تحكي هيك، الموضوع كله ما بيستاهل. بدي ريح الكل وارتاح من هالعذاب، ما بقى اقدر اعيش. انت الوحيد اللي حضني يا عمي وحس فيني. حبيت بس اتشكرك على كل شيء. انا ما صفي لي شيء، سامحني يا عمي. بعد هيك. خير معلم؟ بدي السيارة.